بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، إنك بكل جميل كفيل وأنت حسبنا ونعم الوكيل. أهلا بكم في درس جديد من دروس قناة بروجرامز كافيه على اليوتيوب. إن شاء الله درسنا النهاردة هم ضمن قائمة كل ما يخص برنامج فيلمورا، وهنشوف فيه مع بعض حزمة جديدة من المؤثرات الصوتية الاحترافية اللي طبعا تقدر تستخدمها على أي برنامج من برامج المونتاج، لكن هي منزلها شركة وندر شير فيلمورا، وأنا انتقدها يعني حبيت إن أنا أنزلها لكم. طبعا الحزمة دي مش أي حد بيقدر إن هو يحصل عليها، الناس اللي هم عندهم اشتراك بس في حسابات الوندر شير فيلمورا هم اللي بيقدروا يحصلوا على الحزمة اللي احنا بنقدمها النهاردة. طبعا الحزمة دي فيها 120 ملف، هم أكتر من 120 تقريبا، كان حوالي 150 حاجة زي كده، بس أنا انتقدهم يعني شلت منهم في بعض الملفات كان فيها موسيقى بحتة فحذفتها وجمعتها لكم كلها في حزمة ورفعتها على الموقع. طبعا الروابط اللازمة الخاصة بالحزمة اللي معانا النهاردة هنلاقيها موجودة تحت الفيديو في الديسكريبشن أو الوصف، تمام، في رابط الموضوع. طبعا بعد لما بتضغط على رابط الموضوع بيفتح لك الصفحة اللي احنا شايفينها قدامنا دلوقتي. وفي الدرس ده انا حابب ان انا اشرح عملية التحميل، لانه في ناس كتير حتى من الناس القديمة بتقول احنا مش عارفين نحمل وحاجات زي كده، فانا مضطر ان انا اشرح عملية التحميل تاني مرة، تمام، مع ان انا دايما بسيب الرابط موجود تحت الفيديو. على اي حال، بعد لما تدخل على رابط الموضوع بالشكل ده بتنزل تحت خالص، بتلاقي في نهاية الصفحة موجود الان مع التحميل ورابط مباشر لحزمة المؤثرات الصوتية. بتيجي هنا بتضغط على كلمة داونلود، بعد كده هتفتح لك الصفحة اللي احنا شايفينها قدامنا، تمام. هتنتظر لغاية لما الصفحة طبعا يكتمل التحميل بتاعها ويظهر لك المربع اللي احنا شايفينه اللي هو I am not a robot. هتضغط في المربع ده ضغطة واحدة هيفتح لك صفحة تانية، هتقفلها وبعدين ترجع تاني لنفس الصفحة بتاعة التحميل، تضغط على المربع، تمام، لغاية لما يجي لك علامة صح، تمام، زي ما احنا شايفين جت علامة صح. لو هو فتح لك أكتر من صفحة، تمام، يعني مثلا كل ما تيجي تضغط هنا بتفتح صفحة تانية، تقفل الصفحة اللي هي بتفتح وبترجع تاني لنفس صفحة التحميل أو صفحة التحميل اللي احنا فاتحينها دلوقتي. وبعد كده بتضغط على كلمة click here to continue، هيحولنا لصفحة تانية. هيبدأ إن هو في عداد بيعد هنا عندنا زي ما احنا شايفين، تمام، وبعدين بيجيب لك اللي هما 5 ثواني يعني بينتهوا، وبعدين تضغط على كلمة get link، تضغط على كلمة get link بيفتح لك صفحة تانية بتقفلها وبترجع تاني تضغط على كلمة get link، هيبدأ على طول يحولك لصفحة التحميل، تمام، زي ما احنا شايفين حولنا لصفحة التحميل. بعد كده هتيجي تضغط على كلمة free download، هتقفل الصفحة اللي هو بيفتحها لك، وبعدين تضغط تاني على كلمة free download تقفل الصفحة تاني، نضغط على free download وبعدين بيدخلنا على طول على الصفحة اللي بعديها. الفكرة كلها أي صفحة تطلع لك بتقفلها. بعد كده هتنزل تحت شوية هتلاقي فيه عداد هنا عمال يعد 25 ثانية، هتنتظر عليهم لغاية لما يخلصوا. بعد كده بتعلم في المربع ده، تمام، اللي هو I am not a robot، هتنتظر لما يجيب لك كلمة صح. طبعا هتنتظر اللي هم 14 ثانية دولت لغاية لما يخلصوا عشان يفعل لك الخيار اللي هو بتاع create download link، ان هو يعمل لك رابط للتحميل على طول. الموضوع كله بسيط، بس معرفش الناس معقدة الدنيا ليه. على أي حال بتيجي هنا بتضغط على كلمة create download link، تمام، تقفل الصفحة اللي بتفتح. بعد كده هيحولك مباشرة للصفحة دي. بعد كده هتضغط على كلمة click here to download، تمام، هيبدأ على طول يحولك للتحميل. زي ما احنا شايفين ظهر لي الملف بتاع التحميل وهو حجمه 77 ميجا بايت. تضغط على كلمة start download وبيبدأ على طول التحميل معاك عادي خالص بدون أي مشكلة. بعد لما تنتهي من عملية التحميل بيظهر لك الملف في صورة ملف مضغوط، بعدين بتفك الضغط عنه. وبنوه على نقطة مهمة جدا، لو انت مش مثبت برنامج الوينرار لفك ضغط الملفات المضغوطة لازم تثبت برنامج وينرار. آخر إصدار موجود نزل منه يعني البرنامج، هو برنامج مجاني، بتدخل على جوجل تكتب كلمة وينرار WINRAR، تمام، وبعدين بتحمل البرنامج بتثبته عشان تفك الضغط عندك بدون مشاكل. بعد ما تفك الضغط طبعا بيظهر لك في الشكل اللي احنا هنشوفه. زي ما احنا شايفين هنا دي شكل الملفات والمؤثرات الصوتية اللي منزلاها شركة فيلمورا جديدة. تقريبا بنسبة 95% من الملفات أو المؤثرات الصوتية ديت مؤثرات صوتية جديدة منزلها شركة فيلمورا. لو حابب إن أنت تقتنيها
اقتنيها، أنا شايفها إن هي صراحة مهمة جدا، عشان كده عرضتها للناس على القناة. المجموعة دي طبعا زي ما قلت تقدر تستخدمها على أي برنامج مونتاج، مش شرط إن أنت تستخدمها على فيلمورا، لكن هي شركة فيلمورا اللي بتقدمها. طيب ده كان درسنا النهارده، ان شاء الله الناس تكون استفادت منه. ما تنساش اول مره بتشوفنا على قناه بروجرامز كافيه على اليوتيوب تضغط على علامه سبسكرايب عشان يوصلك جديد الشروحات والبرامج، وكمان اضغط على علامه الشير عشان الجميع يستفيد من الفيديو. هذا والله اعلم، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، وكمان تشترك معنا في القناه عشان يوصلك الجديد ان شاء الله تعالى.